هناك شيئان يؤثران على سرعة الكتابة باستخدام لوحة المفاتيح. الشيء الأول هو سرعة الكتابة نفسها، يعني كم من كلمة يمكنكم كتابتها في فترة زمنية معينة. لذلك، من أجل تحسين سرعتكم في الكتابة، عليكم ممارسة الكتابة بجميع الأصابع 10 وليس فقط 2. وهناك مواقع التي ستساعدكم على ممارسة الكتابة بالأصابع 10، فيمكنكم زيارتها ببساطة للممارسة. والشيء الثاني هو مدى كفاءة استخدام لوحة المفاتيح، يعني كم من إجراءات يمكنكم تنفيذها دون استخدام الماوس. قد لا تصدقون هذا، لكن تلك اللحظات القصيرة التي تقضونها في الوصول إلى الماوس والعثور على المؤشر على الشاشة والنقر بدقة بإمكانها أن تبطئكم كثيرا. ففي هذا الفيديو سأشارك معكم 8 اختصارات مفيدة ستساعدكم على الانتهاء من كتابة النص بشكل أسرع. مرحبا بكم في فيديو آخر. عند الكتابة ستجدون نفسكم تنتقلون من كلمة إلى أخرى لعدة مرات، فبدلا من تحريك المؤشر بين الكلمات بالنقر أو عن طريق الضغط على مفاتيح الأسهم لعدة مرات، اضغطوا على كنترول ثم مفتاح السهم للانتقال من كلمة إلى أخرى بسرعة. إذا كنتم تريدون تحديد كلمة، فبدلا من استخدام الماوس يمكنكم استخدام الاختصار السابق مع المفتاح Shift. أولا، انقلوا المؤشر إلى بداية أو نهاية الكلمة، ثم اضغطوا على Shift وكنترول ومفتاح السهم لتحديد الكلمة. ويمكنكم الاستمرار في الضغط على مفتاح السهم أثناء الضغط باستمرار على كنترول وشيفت لتحديد المزيد من الكلمات. ولكن إذا كنتم تريدون حقا استخدام الماوس، فبدلا من النقر والسحب بهذه الطريقة، ما عليكم سوى القيام بنقرتين متتاليتين على الكلمة وسيتم تحديدها. ولن تتركوا أي حرف بهذه الطريقة. لمسح كلمة، عوضاً عن محوها عن طريق الضغط على مفتاح المسافة للخلف عدة مرات أو عن طريق تحديد الكلمة بالماوس ثم حذفها، ببساطة انقلوا المؤشر إلى نهاية الكلمة واضغطوا على كنترول ومفتاح المسافة للخلف، أو انقلوا المؤشر إلى بداية الكلمة واضغطوا على كنترول واضغطوا على مفتاح الحذف. وإذا كنتم لا تعرفون هذا، مفتاح المسافة للخلف يقوم بمسح ما هو خلف المؤشر، ومفتاح الحذف يقوم بمسح ما هو أمام المؤشر. فليس عليكم نقل المؤشر باستمرار لمسح شيء ما أمام المؤشر. إذا كنتم تريدون الانتقال إلى بداية السطر أو نهايته، فبدلا من استخدام الماوس أو الضغط على مفتاح السهم إلى الأبد، ما عليكم سوى الضغط على مفتاح الصفحة الرئيسية للانتقال إلى بداية السطر أو مفتاح الإنهاء للانتقال إلى نهاية السطر. مثل تحديد الكلمة، يمكن لكم استخدام مفتاح الصفحة الرئيسية ومفتاح الإنهاء مع Shift لتحديد السطر بأكمله. ولكن إذا كنتم تريدون حقا استخدام الماوس لتحديد السطر، فيمكنكم القيام بنقرتين متتاليتين مع الاستمرار أثناء السحب للتحديد دون ترك أي حرف. عندما يكون لديكم العديد من الفقرات وتريدون الانتقال من فقرة إلى أخرى، بدلا من الضغط على مفتاح السهم عدة مرات، يمكنكم التحرك بشكل أسرع باستخدام كنترول مع السهم للأسفل أو السهم للأعلى للانتقال إلى الفقرة التالية أو السابقة على التوالي. وبالطبع يمكنكم تحديد الفقرة بأكملها إذا ضغطتم على Shift أيضا، وتحديد فقرات متعددة عن طريق الضغط على مفتاح السهم بشكل متكرر. وهنا أيضا، إذا كنتم تريدون حقا استخدام الماوس، فقوموا بنقرة ثلاثية، واسحبوا بعد النقرة الثلاثية مع الاستمرار لتحديد فقرات متعددة. عندما يكون النص طويلا ولديكم العديد من الصفحات، بدلا من التمرير باستخدام الماوس، استخدموا مفتاحي
التصفح للأسفل والتصفح للأعلى للانتقال إلى الصفحة التالية أو الصفحة السابقة على التوالي. أعتقد أنه الآن تعرفون كيف يمكن تحديث صفحة كاملة باستخدام هذين المفتاحين مع Shift. وكإضافة، يمكن الضغط على كنترول مع مفتاح الإنهاء للانتقال إلى نهاية حقل النص، وكنترول مع مفتاح الصفحة الرئيسية للانتقال إلى بداية حقل النص. وحقل النص هو ببساطة الحقل أو المكان الذي يمكن الكتابة فيه. إذا كنتم تريدون إضافة مساحة فارغة في السطر، فبدلاً من الضغط على مفتاح المسافة لعدة مرات، اضغطوا على مفتاح التبويب لإضافة مساحة أكبر. وإضافة المساحة بهذه الطريقة تسهل محاذاة سطور متعددة. على عكس المساحات الصغيرة، عليكم أن تتذكروا عدد المرات التي ضغطتم فيها على مفتاح المسافة أو نسخ ولصق المسافة. فهذه هي الاختصارات التي ستساعدكم في تسريع كتاباتكم. وإذا كنتم تريدون معرفة الاختصارات الأخرى التي ستسرع عملكم على الويندوز بشكل عام، الرابط في وصف الفيديو. إذا وجدتم هذا الفيديو مفيدا، اضغطوا على لايك واشتركوا للمزيد من الفيديوهات. وإذا كان عندكم أي سؤال أو أي شيء للإضافة، ضعوا تعليق. وشكرا على المشاهدة.